واغلقنا الخمارات. ماذا اعددنا لرمضان ايها المسلمون؟ ماذا اعددتم لرمضان يا حكام المسلمين؟ هل يستوي رمضان مع فتح الخمارات؟ هل يليق هذا برمضان؟ هل يليق برمضان ان تفتح ابواب الخمارات؟ هل يليق برمضان ان تفتح العاب القمار؟ هل يليق برمضان ان تخرج النساء سافرات عاريات يحاربن الله من فوق 7 سماوات؟ ماذا اعددنا لرمضان؟ ماذا اعددنا لك يا رمضان؟ اعددنا المهازل، اعددنا المخازي، اعددنا المآسي، اعددنا الفوازير، اعددنا الملحد صلاح جاهين، اعددنا شوكار، اعددنا ملي ليفطر الصائمون على ملي ويتسحروا امام شوكار، وتندلق الاصوات وتنطلق المنكرات حتى ونحن على موائد الافطار في ساعة الاجابة. يا ايها المسلمون، ان هذا لا يليق برمضان ولا بحرمة رمضان. اين سيرة الحبيب محمد؟ اين سيرة محمد؟ اين سيرة ابي بكر؟ اين تاريخ عمر؟ اين تاريخ عثمان؟ اين تاريخ علي؟ اين تاريخ خالد؟ اين سعد بن ابي وقاص؟ اين ابو ذر؟ اين ابو ذر؟ اين سلمان؟ اين ابو الدرداء؟ اين اصحاب الحبيب محمد؟ ان الذين يشرفون على الاعلام في بلادنا لا يعرفون لرمضان حرمة، ولا يعرفون للمسلمين كرامة. ان الذين يضعون البرامج عندنا يضعونها بحيث اذا اراد الصائم ان يفطر ينشغل بالاعلام عن ذكر الواحد الديان. فبعد العصر وفي ساعة يكون الصائم فيها متوجها الى الله، بعد العصر من رمضان فيلم يذاع، وما ادراك ما افلامنا وما اقلامنا. فيلم توزع فيه القبلات والمنكرات والمحرمات ليملأ الصائم عينيه ويملأ قلبه بما يشغله عن توحيد ربه. فإذا ما أذنت المغرب كان الواجب ونحن على موائد الإفطار أن نستمع إلى قرآن كريم يتلوه علينا هذا المرتل العظيم الشيخ محمد رفعت رحمه الله، وهو يقرأ من سورة الرحمن
ولمن خاف مقام ربه جنتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان. فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان. فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يخيل إليك وأنت تسمعه كأنه يسبح بك في رياض الجنة. أهذا أولى أم شيوكا؟ أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا؟ أهذا خير أم مني؟ أخبرني أحد المسلمين أنه ذهب إلى إحدى قرى مصر في رمضان ليصل رحمه، وذهب إلى المسجد ليصلي، وبعدما صلى الإمام العشاء بالمصلين نظر في ساعته وقال للمصلين: لقد حان موعد المسلسلة، فهيا بنا إلى القهوة حتى لا تفوتنا الحلقة. وإذا بالإمام يجري والمصلون وراءه يجرون. هكذا تريد الدولة، هكذا يريد الإعلام، هكذا يريد المفسدين، هكذا يريدون بالمسلمين. يا أيها المشرفون على الإعلام، إذا أردتم أن تحتفلوا بقدوم رمضان فإن احتفالكم أن تغلقوا أبواب الإذاعة والإعلام، فإن في سكوتكم احتفالا برمضان. لسنا في حاجة إلى أفلامكم، ولسنا في حاجة إلى أقلامكم، لسنا في حاجة إلى محرماتكم. أغلقوا الإذاعة طوال رمضان، وأغلقوا المفسدين طوال رمضان، ودعوا المسلمين مع ربهم في صمتهم وفي سكونهم. يا ليت الأيام التي قد مضت تعود، ليتها تعود أيام كانت بيوت المسلمين تسمع لها في رمضان دويا بالقرآن كدوي النحل. أين هذه الأيام؟ أين هذه الأيام؟ أين الأيام التي كانت البيوت عاكفة فيها على توحيد الله وعلى ذكر الله؟ ضاعت. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات، فسوف يلقون غيا، وقد لقينا غيا. وإلا فخبروني بربكم. ملاحم بيج ينقل العاصمة إلى مدينة القدس، وتصبح مدينة القدس مدينة موحدة عاصمة لإسرائيل، وفيها المسجد الأقصى، فيها أول القبلتين، وفيها ثاني الحرمين، فيها مصر رسول الله، تصبح عاصمة لإسرائيل. فما موقف المسلمين من هذا؟ لا شيء، لا حياة لمن تنادي،